السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى عملنا شوية كحك تحفة، وعملته كمان وخبزته في فرن الحشيش. بجد ما بياخدش وقت خالص وبيخلص معاكي على طول زي ما انتوا شايفين. بصوا عامل ازاي، والتسوية كانت تحفة. بصوا ده بقى محشي بقى بالملبن والمكسرات، وعملت كمان بالعجوة. هنبتدي الطريقة زي ما انتوا شايفين كده، وهنقول المقادير مع بعض. اول حاجه، لو هتعملي كيلو من الكعك هتحطي نص كيلو زبده. انا طبعا عندي زبده بلدي زي ما انتم شايفين كده، كنت سايبه الزبده بلدي، ما عملتش المره دي بزبده فرن عشان كنت محوشه الزبده قبل طبعا ما تغلى. زي ما انتم شايفين كده حطيت كيلو. بصوا لو انت هتعملي 2 كيلو هتحطي كيلو، انا حاطه كيلو عشان انا هعمل 2 كيلو من الكعك. لو هتعملي كيلو واحد هتحطي نص كيلو من الزبده. وببتدي اضربها كويس جدا لحد ما تبقى عامله زي الكريمه كده، وهنزل الدقيق شويه شويه. بصوا، وهضرب يعني انا بضرب على البطيء في العجانه على اول سرعه، ما بعملش سريعه قوي، يا دوبك بس ايه بخلط بقلب الدقيق مع الزبده زي ما انتم شايفين كده. كل شويه هفتح العجانه وهنزل دقيق لحد ما ايه، ما يبتدي الدقيق يختلط بالزبده. بصوا عامله ازاي اهي. هبتدي احط شويه كمان من الدقيق، بقيه الكميه بتاعتي. كل ما احط شويه هضرب بحيث ان ايه العجانه طبعا تخلط كل الدقيق مع الزبده. بصوا دلوقتي بقى هحط ايه ريحه الكعك. حطيت معلقتين من ريحه الكعك، وهنا حطيت كوبايه ميه دافيه، وحطيت عليها معلقتين سكر، وهحط عليها كيس خميره. طبعا هو صغير جدا. وهبتدي كمان هحط سمسم، حمصت شويه سمسم وهنزل بقى ايه عليهم. طبعا المعلقه دي اللي انتوا شايفينها دي صغيره، ممكن تحطي 3 معالق من السمسم كبار. بصوا الدقيق بقى عامل ازاي لحد ما الدقيق فرول كده، انا عايزاها كده مفروله. بعد كده هحط الخميره. بصوا الخميره فارت اهي، هنزلها. هبتدي اعجن. طبعا كميه الدقيق كتيره قوي على العجينه. بصوا بقت عامله ازاي. طبعا بتختبري بقى العجين. بصوا طالما مفيش تشققات ولا اي حاجه يبقى العجينه كويسه. انا هغطيها بالكيس كده عشان لو غطيتها بفوطه طبعا انتوا عارفين هتشرب كل السمنه. طبعا شكلته وقلت ما طولش عليكم، وبعد كده نزلته بقى في صاجات، ونزلته تحت في البدروم، وقعدت ايه خبزتهم زي ما انتوا شايفين كده بس على نار هاديه. انا ما عليتش النار خالص على اساس ايه ان الوش ان هو يستوي كمان من جوه. بصوا بقى عامل ازاي. طبعا بقى هوريهولكم واحنا ايه بعمله بقى بالسكر وكده. انا قلت عشان ما اطولش عليكم الفيديو. بصي لازم ايه تسويه على نار هاديه عشان مش هياخد وقت خالص معاكي لو عليتي النار. زي ما انتوا شايفين كده بعد ما طلعت بصوا وشه عامل ازاي تحفه، وبصوا ناعم جدا جدا ما شاء الله. بصوا عامل ازاي، ومن جوه كده تحسي كده حلو قوي قوي قوي. والكميه طلعت لي كميه كويسه. زي ما انتوا شايفين بقى عملته بقى بالسكر ناعم وحطيته في العلبه. يا رب النهارده يكون الفيديو عجبكم، واستنوني بقى الفيديو الجاي هنبتدي نعمل البسكوت.